اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم وأذهب حزن قلبي في الدنيا والآخرة.